معكم. اليوم غادي نطيبوا غلاله بالطريقة ديالي انايا. جبنا غلاله بيتناها ليلة كاملة حتى حيدات داكشي اللي واكله، ومن بعد غسلناها غسيل مزيان مزيان واحد 4 المرات ولا 5 حتى تنقات تماما. ومن بعد غسلناها هكا وصفيناها وخليناها وعزلنا اللي ميته لحناها واللي هي اللي عايشه هي اللي غنطيبو. ودرنا الطريقة ديال العشوب ديالها. طريقه العشوب ديالي انا ما كنكثرش فيها العشوب بزاف باش تجي زوينة. درت واحد الفاصمه طايبه، لحت شوية د النعناع، درت واحد العرق ديال الخدنجل، شوية ديال عرق السوس، عويد من الحاجة، شوية د الليمون، شوية ديال الباديانه، شوية د ورق الرمان، ورق الرند، واحد المعلقة ديال الزعتر كبيرة، واحد شوية د الهيل. وشديت هادشي كامل، واحد جوج مزبودات حارين مليحة. درت الماء يطيب تماما، ضروري الماء يطيب باش ما نعذبوش، يعني نقولوا بسم الله صافي كيموت في البلاصة. درتو انا كنقول بسم الله بسم الله بسم الله حتى كملتو كامل. ومن بعد طاب بهاد الطريقة كي جا. كنتمنى يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم.